خصوصا اللي عنده vocabulaire شوية ناقص، هذه غادي تعاونك بزاف بزاف بزاف. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين وتكونوا غاديين مزيان مع ال préparation وتكونوا نتوما مزيان mentalement وتكونوا مزيان physiquement ان شاء الله. كما شفتوا، هاد la vidéo هادي غادي تكون ديال التلاميذ ديال الجهوي، donc غادي تستافدوا بزاف من هاد la vidéo هادي. غادي نشرحوا فيها كيفاش تتعامل مع كاع المواد في هاد الوقت هذا، والا كنتي معطل هاد la vidéo هادي غتكون نافعك بزاف. الا راك ساليتي، donc غادي نوريك الطريقة كيفاش تخدم بالشي الاخر، donc غادي تستافدوا على كل حال. غيكون فيها احسن واسرع طريقه اللي غادي تخدموا بها الجهوي. donc قبل ما دير اي حاجه، شد واحد الورقه، كتب فيها كاع les cours اللي عندك، كتبهم بعناوين صغارين حسن لك، وداك وكتب منهجيات، المهم اي حاجة اي حاجة كتبها تما، باش كل مرة تسالي شي حاجه، فين ما ساليتي شي cours ولا شي حاجة ضرب عليه، باش كتكون مزيان mentalement، كتعرف راسك غادي مزيان، وهكا كتزيد تعطي بزاف. نبداو بال français الغني عن التعريف، المعامل 4 اللي يقدر كيما يقدر يطلعك يقدر يهبطك كاع. ما باقيش الوقت باش تقرا les romans، donc تفرج في les résumés ولا قراهم. المهم هو باش تكون كتفرج في les résumés ولا كتقراهم تركز مزيان، وداك الخدمة ديال les résumés باش تعرف واش راسك واش زعما ضابط داكشي ولا لا. سير بحال جرب الخدمة ديال les examens وجرب غير oralement بلا ما تجرب ديال بلا ما تكتب. واحد الحاجه في ال français، ماشي ضروري اللي زعما expert في ال français هو اللي غادي يجيب نقطة مزيانه، non. اللي كيعرف يجيري الوقت، كما كنقولها ديما، اللي كيعرف كيفاش يجاوب، هذاك هو اللي كيجيب النقطه. donc هنا الاجوبة اللي غيكونوا مهمين بزاف، حاولوا تاسبيراو بزاف من الاجوبة اللي كتعطينا الوزاره، حيتاش هما اللي كيعتمدوهم الاساتذة في التصحيح. Donc ال production écrite خاصك ضروري تعرف ال plan اللي غادي تمشي به، وحاولوا تخدموا بمنهجيات. donc خذ شي منهجيه، وداك المنهجية تقدر تجيبها من فيديو يوتيوب، تقدر تجيبها من شي تصويره في جوجل، راه كاينين عطا الله، وتقدر تمشي تجيبها من des publications انستغرام. خد شي منهجيه هكذا وفلتري فيها، حاول تحط فيها الافكار ديالك، وحاول تحط فيها افكار اللي ساهلين تبقى عاقل عليهم. sinon راه كاين ChatGPT اللي غتقول له دير لي شي حاجة personnelle، غادي يعطيك شي حاجة هي ديالك، وقول له شي حاجة اللي simple. donc حفظ داكشي ولا حاول تانسبيرا منهم بزاف وقاد ديالك، ديك الساعة غتبقى عاقل عليها، ما عمرها غتنسى. هادشي اللي كنقول لك تحفظو راه بحال داك المقدمة كيفاش كتبدا، وبحال البديه ديال كل فقره بحال هكا، ولا ال question كيفاش كنبداوها ولا. donc هنا غيبقاو لك les arguments. les arguments حاول ضروري حاول تتعلم كيفاش وتطور هاد المهارة ديال انك تقرا، غير من تقرا sujet تعرف كيفاش تجبد les arguments. غير من sujet راه تقدر تجبد واحد جوج les arguments au minimum. راه خصك تعرف كيفاش، هادي مهمة بزاف، خصوصا اللي عنده vocabulaire شوية ناقص، هادي غادي تعاونك بزاف بزاف بزاف. وحاولوا تردوا البال مزيان les verbes كيفاش كتصرفوهم في ال production écrite، حيت كيمشيو فيهم بزاف بزاف ديال النقط. والكتابه، ما تبقاوش تزيدوا الكتابة كاع، حاولوا تبسطوا. عطاوكم بحال من 90 ل 120 كلمة اللي غتكتبوا، حاولوا تكتبوا ما بين 90 و 95 كلمه، حيت شحال ما زدتي الكتابة شحال ما غادي تزيد ال pourcentage ديال انك تخطا، وشحال ما غادي تزيد في الاخطاء ديالك. donc حاول تمينيميزي الاخطاء وحاول تكتب اسهل طريقه اللي تقدر تكتب بها. المهم هو تحافظ على ال plan ديالك، وهكا غادي تجيب نقطة مزيانه. وحاول مزيان تراجع تراجع وتعاود تراجع وتعاود تراجع مزيان ال production écrite ديالك، حيت شحال ما راجعتي غادي يبانوا لك الاخطاء وغادي يبانوا لك les verbes واللي ما مصرفينش مزيان. donc هكاك غادي تربح بزاف ديال النقاط وغتنقص عليك الاخطاء، وهذا الشيء هو اللي بغينا. donc غادي ندوزو للعربيه، العربية اللي ما كتاخدش بزاف د الوقت، اللي ساهله، واحد اليومين وقيله، يومين يومين كاع تساليها. وحاول تتعلم كاع المهارات، هادشي غادي يعاونك بزاف. وحاول ديما كنقول لك حاول تبسط الامور، وحاول تكتب ال minimum اللي تقدر تكتبه. ما تبقاش كتكتب وتعبر وزعما بحال كتكتب شي كتاب، لا. الاستاذ ما كيقلبش عليك انت كتعبر، الاستاذ كيشوف المهارات ديالك، الاستاذ كيشوف شحال انت فاهم الدرس وشحال انت كتخدم بداك المهارات اللي مطلوبه منك وصافي. خدم على الدروس اللغوية وحاول تكتبهم في شي ورقة باش قبل الامتحان تعاود تراجعهم، هكا غادي تسهل عليك. بالنسبة للتربية الاسلامية راه كاين الاستاذ سهيل غادي يهنيكم منها صراحه، حاولوا تخدموا معاه وحاولوا تريزيميو ال maximum في les cours، حيت التربية الاسلامية راه التربية الاسلامية كاين ناس اللي كنعرفهم اللي ما بريباراوش بزاف كاع، ولكن الشرط الوحيد هو انك تكون حافظ القران، واخا تكون باقا لك 10 ايام ولا شي حاجة بحال هكا. donc حفظ القران مهم بزاف، مهم بزاف بزاف بزاف. وتا ربي كيدير فيه البركة وكيسر ليك. والقران ما كتكونش فيه غير النقطة ديال القران، كيكونوا كيعطيونا زعما نجيبوا حجج من القران ونجيبوا ايات، donc هكا غادي تربح بزاف بزاف ديال النقط. sinon لا عكزتي في الخدمة مع الاستاذ سهيل، donc راه كاينين des résumés في جوجل، في انستغرام، ولا تقدر تخدم مع شي استاذ اخر في يوتيوب ديال les résumés. صراحة ما عمرني خدمت مع شي واحد، ولكن تقدر باش تربح وت profiter في الوقت ديالك le maximum. وسورة يوسف، لا بغيتي تسهل عليك في الحفاظه بحال هكا، بغيتي زعما تحفظها دغيا، حاول تسمع القصة ديالها، غادي تعاونك بزاف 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 باش تحفظ. هكا غادي تعاونك يتسلسلوا لك الاحداث، زعما غادي يكون عندك واحد التسلسل ديال الاحداث، donc غادي تجيك الحفاظه سهلة ان شاء الله. وربي راه كيسهل في اي واحد كيبغي يحفظ القران. صراحة كتجي الا كنتي ناوي بصح تحفظو راه دغيا غادي تحفظو صراحة. ودابا ندوزو للاجتماعيات، الاجتماعيات اللي كلشي كيبغيها صراحه، حتى انا كنموت عليها، اجتماعيات زوينة. donc من حيتاش باقي لك شوية ديال الوقت، donc راه ما باقيلكش الوقت كامل زعما باش تحفظ الدروس كاملين وكذا، donc خدم غير ب des résumés ولا بشي اساتذة اللي كيشرحوا وتفهم الدرس وموراها دير résumé ديالك. والمهم في الاجتماعيات هي المنهجية، كيفاش غتجاوب، صراحة مهمة بزاف بزاف بزاف، حيتاش راه كيعطيوك النص وتقدر ما تكون préparé حتى شي حاجة في الاجتماعيات وتجيب نقطة اللي زوينة بزاف، غير الا كنتي كتعرف كيفاش تجاوب وكتخدم داك الاجوبة اللي كيتعطاونا من الوزاره، حيت هما اللي كنخدموا بهم، والاستاذ اللي كيصحح لك في الامتحان راه كيصحح من خلال داك les réponses اللي كيكونوا عندنا، غير في جوجل الا قلبتوا عليهم غادي تلقاوهم ديال الوزاره. donc وشحال ما بديتي تخدم قبل حسن تبدا دابا، ما بديتيش préparation راه عندك الوقت دابا، عندك الوقت تجيب نقطة زوينة بزاف كاع، حيتاش الاجتماعيات صراحة كتحتاج غير التركيز وتكون كتعرف كيفاش تخدم الامور ديالك، راه غادي تكون نقطة زوينة ان شاء الله. وواحد الحاجة ضروري هي تعرف كيفاش تستغل داك الموضوع ديال داك نص الموضوع، تعرف كيفاش تستغلو في المقالة ديالك، خصك تعرف كيفاش وخصك تتعلم كيفاش. هاد المهارة هذه هي اللي تقدر لا ما حفظتيش بزاف ديال الدروس تقدر غادي تعاونك بزاف بزاف بزاف. والمهم في الجهوي كامل اكثر حاجة غادي ننصحك عليها هي ما تبقاش تزيد من راسك، حيد هاد الفكرة ديال انني نزيد من راسي، ن minimiser الكتابه، نكتب غير داكشي اللي مهم ونكتب داكشي اللي باغي المصحح يلقاه في ورقتي. donc باقي لكم شوية ديال الوقت، صبروا فيه ودغيا غادي دوز، دغيا غادي دوز الامور، دغيا كدوز وربي كيسهل، وقراو مزيان والله يوفقكم والله يعاونكم.